لأن غزة تستغيث، لأن غزة تستصرخ، لأن غزة تنادي، لأن هناك جوعا مدقعا، لأن هناك فقرا فتاكا، لأن هناك حرمانا للاحتياجات الإنسانية. فأطفال غزة يموتون جوعا، ونساء غزة إنهن يبحثن عن لقيمات في الركامات والقاذورات وفي سلة المحملات، وإن شيوخ غزة إنهم يسقطون بلا ماء ولا دواء. فقد خارت القوى، وقد انهارت العضلات، وقد تجمد الدم، وقد تغير اللون، وقد جفت العينان، وإنه ليس هناك إلا الموت المستدام. ولا نتذكر إلا ذلك الحديث بهذه المناسبة الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وآله وسلم: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن من بات شبعان وجاره جائع وهو يعلم به. فليس العدو من يقصف غزة بالقنابل والصواريخ والدبابات، العدو اللدود هو أيضا الذي يمنع الماء والغذاء والدواء والهواء والحاجيات البشرية للوصول إليها.